السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله جميعا في حلقة جديدة من حلقات النبي الزوج. حاط ورد لأن اليوم راح أتكلم عن الورد. اليوم الحديث كله راح يكون عن أمهات المؤمنين رضوان الله تعالى عنهم جميعا. وفي حلقة اليوم إن شاء الله راح يكون عندنا 3 محاور. المحور الأول: ماذا يعني أمهات المؤمنين؟ المحور الثاني: قصة التخيير. والمحور الثالث والأخير: أحكام خاصة بأمهات المؤمنين. ولكن قبل ما أبتدي معاكم أتمنى من جميع الأشخاص كالعادة ينزلون تحت يشتركون في هذه القناة، ويلا نبلش. من المهم جدا ان احنا نعرف ابنائنا وبناتنا بالرسول صلى الله عليه وسلم وعلى امهات المؤمنين، بل ونعرفهم على سيرته. فيا ترى احنا اليوم في 2020 كم نسبة الابناء والبنات اللي يعرفون سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم ويعرفون قصة امهات المؤمنين وكيف الرسول صلى الله عليه وسلم عاش مع زوجاته؟ هذه همسة أهمس فيها لكل الآباء ولكل الأمهات. يا ريت يا ريت يا ريت كل شخص فينا، كل أب وكل أم، يربون عيالهم ويعودونهم على قصص السيرة. تعريف الفقهاء لمصطلح أمهات المؤمنين هو كالتالي: كل امرأة عقد عليها الرسول صلى الله عليه وسلم ودخل بها، فإن طلقها قبل الدخول فلا يصح أن يطلق عليها لقب أمهات المؤمنين، مثل المرأة الكلبية التي عقد الرسول صلى الله عليه وسلم عليها، ثم لما هم بالدخول عليها قالت: أعوذ بالله منك، فقال لها الرسول صلى الله عليه وسلم: لقد استعذت بمعاذ، عودي إلى أهلك، وبالتالي طلقها. ولا يصح أن نعتبر هذه الكلبية من أمهات المؤمنين. زوجات الرسول عليه الصلاة والسلام 11 زوجة، وتوفي عن 9، وكان يمتلك من الجواري وملك اليمين 4 جواري. من أشهر الجواري اللي امتلكهم الرسول صلى الله عليه وسلم مارية القبطية. صحيح أن مارية القبطية هي أم إبراهيم ابن الرسول صلى الله عليه وسلم، وهي المرأة الوحيدة التي ولدت للرسول صلى الله عليه وسلم بعد خديجة، إلا أن الفقهاء ما يعدونها من أمهات المؤمنين ل3 أسباب. 1: لم يقسم لها. معروف أن أي شخص معدد مفروض أنه يجعل لكل امرأة ليلة يبات عندها. الرسول صلى الله عليه وسلم ما جعل لها ليلة. الأمر الآخر أيضا: الرسول صلى الله عليه وسلم ما بنى لها بيت. والأمر الثالث والأخير: أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يخيرها في الطلاق بعد أن نزلت آية التخيير. سوف نخصص إن شاء الله في هذه السلسلة حلقة للحديث عن هذه الزيجة وكيف تمت، وما هي الظروف والدروس المستفادة من هذه القصة. الجارية الأخرى الشهيرة عند النبي صلى الله عليه وسلم هي ريحانة بنت زيد بن عمرو، وهذه الجارية للأمانة مختلف في حكمها، هل هي من أمهات المؤمنين أم هي مجرد أمة؟ الأرجح والله أعلم أن هي أمة وليست من أمهات المؤمنين، وكان الرسول صلى الله عليه وسلم قد عقد عليها بعد غزوة بني قريظة عندما توفى زوجها. يقول الله سبحانه وتعالى: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. الله سبحانه وتعالى بنص هذه الآية يقول أن جميع زوجات الرسول صلى الله عليه وسلم هن أمهات للمؤمنين، وبالتالي أي شخص ينكر أن امرأة من زوجات الرسول ليست أم له فهو خارج من الملة. الموضوع مو سهل يا جماعة الخير، يترتب عليه جنة ونار. البعض ممكن يسأل: شنو يعني أمهات المؤمنين؟ أقول إن المعنى الصحيح لأمهات المؤمنين أن زوجات الرسول صلى الله عليه وسلم محرمات على كل الرجال في أمة محمد، مثل ما الأمهات يحرمون على أبنائهم، فكذلك زوجات الرسول صلى الله عليه وسلم حرام على جميع رجال أمة محمد. وهذا يعني أنهم ليسوا أمهات على الحقيقة،
زوجات الرسول صلى الله عليه وسلم لازم يتحجبون عن جميع الرجال وفي جميع الأحوال. وقد قال ابن كثير في تفسيره لقوله تعالى وأزواجه أمهاتهم، أي في الحرمة والاحترام والتوقير والإكرام والإعظام، ولكن لا تجوز الخلوة بهن ولا ينتشر التحريم ولا ينتقل لا إلى بناتهن أو أخواتهن وبالإجماع. بمعنى لا يجوز أن يقال لإخوانهن وأخواتهن أنهم أخوال وخالات أسماء مثل ما هو معروف هي أخت السيدة عائشة. لم يقل أحد أبدا من المتقدمين أن أسماء خالة للمؤمنين. وأما عن آية التخيير وقصتها فقد أنزل الله سبحانه وتعالى في سورة الأحزاب الآية التي تقول يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. لما أنزل الله سبحانه وتعالى آية التخيير اللي كان فيها أمر صريح للنبي صلى الله عليه وسلم إن لازم يخير جميع زوجاته عن اختيار الله ورسوله أو اختيار الدنيا، الرسول صلى الله عليه وسلم امتثل لهذا الأمر وخير جميع زوجاته، إلا أنه كان متوجس نوعا ما من تخيير السيدة عائشة لصغر سنها. السيدة عائشة كانت أصغر زوجات الرسول عليه الصلاة والسلام، ولذلك لما ذهب لها قال لها إني أخبرك بأمر أريد منك أن تستشيري فيه أبويك. فردت السيدة عائشة وقالت وما هو؟ فلما أخبرها عن موضوع التخيير قالت لا والله لا أستشيرهما. نشوف من ردة فعل السيدة عائشة مدى رجاحة عقلها حتى وإن كانت صغيرة. ولازم أنوه أن أمهات المؤمنين قال عنهم العلماء لهم أحكام خاصة. الحكم الأول علو منزلتهم بدليل قوله تعالى النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. والنقطة الثانية تحريم الزواج منهم وعلى التأبيد بدليل قوله تعالى وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه أبدا. والحكم الثالث دخولهم في آل البيت. هذا المجسم يبين لنا المسجد النبوي وحجرات أمهات المؤمنين. هنا حجرة حفصة رضي الله عنه وهو المكان الذي يقف فيه الرجال يسلمون فيه على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهنا حجرة أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها، وهنا شرقيها حجرة سودة رضي الله عنها، وبجوار حجرة عائشة حجرة فاطمة وعلي رضي الله عنهما، ثم حجرة زينب وحجرة أم سلمة. أما البقية فلا نعلم على وجه الصحة أماكن حجراتهم رضي الله عنهم. وأما عن الفقرة الحوارية فنقول هل تعرفون تفاصيل زواج الرسول صلى الله عليه وسلم الأول؟ هل تعرفون متى وكيف كان؟ كل هذه الأسئلة إن شاء الله سنجيب عليها في الحلقة القادمة. أتمنى من أي شخص فيكم عنده أي استفسار عن زواج الرسول عليه الصلاة والسلام من السيدة خديجة أنه يكتب لي إياه في أسفل هذا الفيديو في التعليقات. وكالعادة إذا استفدتوا من هذا الفيديو أتمنى تشاركونه مع زملائكم وأحبائكم، ونشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.